السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 24 بالنسبه لميكانيك دو بوان ماتيريال اللي كيدوي على الديناميك دو بوان ماتيريال. التمرين هذا قال لك اون كونسيدير ان بونديول سامبل، واحد النواز بسيط constitué d'un objet ponctuel M كيحتوي على واحد لوبجي بونكتيال نقاطي صغير M دون ماس M، عنده واحد لا ماس M. هذيك الماس راه باينه يعني صغيره. قال accrocher un fil inextensive de longueur L، يعني المسافه اللي كاينه هنا هي L مزيان، de longueur L et de masse négligeable. Son mouvement a lieu dans le plan vertical X ou Y de référentiel fixe R ou XY. On écarte le pendule dans angle θ de sa position d'équilibre. l'équilibre كتكون θ كتساوي 0، θ كتساوي 0 يعني هو يكون هنا، θ كتساوي 0 يكون ملاصق مع هاد x، يعني يكون هنا مثلا ولا يكون هنا لتحت. هنا فيها تكون بوان ان، يعني هنا فيها يكون ليكيليبر، غيكون حالة التوازن، داك النواس غيكون واقف. قال لك اون لاشي سون فيتيس انيسيال، قال لك لي فورس دو فروتمون سون سوبوز انيكسيستونس، يعني فونس داك الفورس دو فروتمون بحال اللي هو همله صافي. قال لك لونسومبل سيتوي دون لو شون دو بونزاتور تيريستر جي كونسيدير كوم اونيفورم. الجي راه عطاها لينا هو بلي هابطه لتحت بحال هكا، دايره لك في الشكل. نشوفوا واش تفيدنا هاد الجي. قال لك اكسبريمي لي فورس ابليكي او بوان ام دون لا باز او ار او تيتا كا. اذا السؤال الاول غادي نجبدوا لي فورس اللي مطبقين على هذا النواس البسيط. كاينه جوج ديال لي فورس. قال لك اون فوق، قال لك دون لا باز او ار او تيتا او كا، هادي اللي خصك تحطي معاها مزيان. اذا بالنسبه لهنا هاد النواس البسيط كاينه جوج ديال لي فورس. كاينه لا طونسيون ديال هاد الفيل هذا، يعني دائما الفيل كيجر لعندو كيحاول يطلع ما يخليهش يهبط، يعني هنا كاينه تي، وراه كاينه دائما بي اللي هي يعني البوا سون بوا. اذا بالنسبه لينا كاين جوج ديال لي فورس. كاينه تي كتساوي لينا يعني فهاد الباز او ار او تيتا كا، ف تي لاحظ معايا عندها الموديل ديالها يكون هو واحد تي، الموديل ديالها تي ياك، وهي ماشيه معايا. لاحظ معايا ها اورو هي عكس اورو، يعني هي ماشيه مع ناقص اورو، ماشي اورو هنا سماها او ار، نسميوها حتى حنا او ار مزيان. بالنسبه لبي، بي لاحظ معايا متوازيه مع اكس. هنا الا كانت اي فبي اش غادي تكون بعدا الجي راه هي متوازيه مع اكس، يعني الجي غتكون هي جي فوا اي متهابطه مع اي. يعني بالنسبه لنا بي اش غيكون كيساوي لنا بي، راه هو ان فوا جي، يعني هو ان جي فوا اي. ولكن حنا لاحظ معايا بلي انا راه ما عنديش اي هنا، يعني في هذا او ار او تيتا وكا ما عنديش اي. اذا خصني نجبد اي. الا بغيت نجبد اي لاحظ معايا هذه هي او تيتا وهذه او ار. هاي الا كملنا هنا او تيتا، هذه او تيتا ياك. هنا لاحظ معايا هذا متعامد، يعني الزاويه اللي كاينه ما بين هاد اي و او ار راه هي نفس الزاويه اللي كاينه ما بين هاد بي و او ار هنا، حيت راه متوازيين، يعني هذه الزاويه تيتا ياك. الا كانت هذه او تيتا هذه شتكون ناقص او تيتا. اذا هنا اللي جينا نرسمو الشكل مصغر هنا، فهنا كاينين مثلا هنايا كاينه او ار، نخليو او ار هنا، وهنا مثلا كاينه ناقص او تيتا. هادو لي فيكتور يونيتير، وهنا اي. فين جات الزاويه؟ الزاويه كاينه مع اي. الا قلنا اي هي هنا بحال اللي درت لها اسقاط هنا، هذه هي اي. ما بين اي و ار كاينه تيتا، ها او ار ها اي، هنا كاينه الزاويه تيتا. اذا لا بغينا اي شتكون اي لاحظ معايا باللي المحاذي للزاويه تيتا شنو هو او ار، يعني كوسينوس تيتا فوا او ار. وبالنسبه للمقابل الزاويه شنو هو ناقص او تيتا. المقابل هو نفسه اللي كاين هنا، هو ناقص او تيتا، يعني السينوس مع ناقص هي ناقص سينوس ديال تيتا، هادشي فاش فوا او تيتا. اذا هذه بالنسبه للاي. اذا دابا نحطو بي، شنو هي بي؟
هنا ام جي غتضربها في اي، يعني ام جي غتضربها في اي ام جي في اي. شنو هي اي؟ هي كوسينوس تيتا فوا او ار ناقص سينوس تيتا فوا او تيتا. مزيان. اذا هذه بالنسبه لبي. اذا غنكتبهم عندي هنا في السبوره الثانيه باش نخليهم قبالتي باش الاحتياجيه نخدمو بها. اذا ها هما عندي. اذا دابا ندوزو شوفوا الاسئله المواليه. السؤال الثاني، شنو قال لك السؤال الثاني؟ قال لك كالكولي الفيتيس ديال ان بارابور ا ار اي لاكسيليراسيون دو ان بارابور ا ار اي فيكتور فيتيس اي اكسيليراسيون دو ام دون ار. اذا السؤال الثاني خصنا لاكسيليراسيون والفيتيس. اذا بالنسبه لي انا لو بغيت الفيتيس، اول حاجه خصني نجبد الفيكتور دو بوزيسيون. الفيكتور دو بوزيسيون لاحظ معايا باللي ما بين او و ام شحال كاين الطول هو ال. يعني الا قلت او ام شنو هو الموديل ديال او ام؟ المسافه او ام راه هي ال. وهنا شنو هو الفيكتور اللي مشى مع او ام؟ يعني من او ل ام مشى مع او ار، يعني ال فوا اي ار. اذا هذا هو الفيكتور دو بوزيسيون. بغيت الفيتيس في دو ام دون ار. اش كنعرف الفيتيس؟ هي الديريفي ديال الفيكتور دو بوزيسيون دو ام دون سور دي تي بارابور ار. هنا اللي خصني ندير الاختلاف ان ار هو اللي فيه او اي جي كا، وبالنسبه ل ار 1 هو اللي فيه او، يعني عندهم نفس المركز. هنا اي ما عندناش اي، عندنا او ار او تيتا او كا. يعني دابا دي ديال او ام سور تي تي بارابور ار، يعني الفيتيس في دو ام دون ار تساوي هي تي سور تي تي. هنا ديال ال كونستون فوا او ار بارابور ار. ال كونستون تخرج، الفيتيس ديال ام بارابور ار هي ال، غيبقى الديريفي ديال او ار سور دي تي بارابور ار. مزيان. هنا الديريفي ديال او ار سور دي تي بارابور ار شنو كنعرفو في الكل؟ هو الزاويه تيتا، يعني الشقاق ديال تيتا اللي هو تيتا بوان. بالنسبه لي هنا الشقاق ديال تيتا اش غيكون لي؟ الشقاق ديال تيتا هو تيتا بوان مضروب فاش فوا او تيتا. هذا هو الديريفي او ار، والديريفي او تيتا هو ناقص تيتا بوان فوا او ار. هذه عندنا في الكل. اذا هذه بالنسبه للفيتيس في دو ان دون ار. نجبدو لاكسيليراسيون. باش نجبد لاكسيليراسيون خصني نمسح من الفوق باش تبقى لي المساحه. إذا بالنسبه للفيتيس في دو ان دون ار شنو هي ال تيتا بوان فوا او تيتا. بغيت لاكسيليراسيون ا دو ان دون ار اش غتساوي ليا؟ راه هي الديريفي ديالاش؟ هنا الديريفي ديال الفيتيس يعني في دو ان دون ار سوف دي تي بارابور ار. ولاحظ معايا هنا باللي ال كونستون يخرج، يعني لاكسيليراسيون ا دو ان دون ار باللي ال كونستون خرج، غيبقى الديريفي ديال دو فونكسيون يعني تي سور تي تي ديال تيتا بوان فوا او تيتا بارابور ار. هنا الديريفي ديال ضرب دالتين يعني ا دو ام دون ار لاكسيليراسيون غتكون هي ال، وهنا دير الشقاق الاولى الشقاق ديال تيتا بوان هي تيتا دو بوان مضروبه في او تيتا، زائد شنو؟ هاد تيتا بوان مضروبه في الشقاق ديال او تيتا. شنو هو الشقاق ديال او تيتا؟ هو ناقص تيتا بوان تيتا بوان في تيتا بوان تيتا بوان وكاري هنا فوا او ار. اذا هذه بالنسبه لاكسيليراسيون دو ام دون ار. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديالها. غادي نكتب الفيتيس والاكسيليراسيون هنا قبلتي باش الا احتاجتو من بعد نستعملو. مزيان. اذا نكملو. شوفوا السؤال الموالي اللي هو السؤال 3. قال لك اون ابليكون le PFD يعني le principe fondamental de la dynamique dans le référentiel galiléen R، يعني R راه غاليليان. وعاد يبدا الاسئله A B C ومن بعد يدوز السؤال الرابع. اذا هنا بالنسبه لثلاثه غادي نستعملو بالنسبه للبرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. اش كيقول لي البرانسيب فوندامونتال ديال الديناميك؟ كيقول لك بلي لا سوم ديال لي فورس اكستيريور مطبقه على البوان ام كيساوي لك لا ماس في لاكسيليراسيون دو ام دون ار. غنطبقو هاد البرانسيب. لا سوم ديال لي فورس، شحال عندي من فورس؟ عندي تي وعندي بي، يعني بي بلس تي كيساوي لي شنو؟ لا ماس في لاكسيليراسيون. شنو هي لاكسيليراسيون؟ من بعد
ونحولها. بالنسبه لبي شنو هو بي خرجناه بلي هو ام جي هنا عامل كوسينوس تيتا فوا او ار ناقص سين ديال تيتا فوا او تيتا زائد تي. هنا ما كنضمنش الشكل مازال غنحتاجو، معرفتش الا احتاجيت نعاود نرسمو. هنا زائد تي. بالنسبه للتي راه هي ناقص تي اللي هو التوتر ديال الحبل فوا اي لي ار، وهنا كتساوي لي ام لا ماس لاكسيليراسيون شحال خرجات؟ كاينه واحد ال معملين بها اصلا في لاكسيليراسيون كتبقى هنا برا ام ال. هنا تيتا دو بوين فوا او تيتا ناقص تيتا بوين او كاري فوا اي لي ار. مزيان. اذا بالنسبه لي هنا شنو قال لك من بعد؟ يعني برانسيب فوندامونتال راه هو طبقناه. شنو قال لك من بعد؟ قال établir l'équation différentielle de mouvement dans le cas de faible oscillation. يعني كاينه واحد شنو كيقول لي الاوكسيلاسيون، يعني ضعيف، يعني داك مشات ليا من راسي شنو كيقولوا ليها، يعني ديك الاوكسيلاسيون هي التذبذب، يعني فابل، يعني داك التذبذب ضعيف. كيفاش التذبذب ضعيف؟ يعني داك النواس كيمشي ضعيف وكيرجع بواحد، يعني ضعيف، يعني الزاويه تيتا كتكون صغيره بزاف. مزيان. يعني تقريبا داك تيتا كتقرب لينا لزيرو، يعني تيتا كتكون صغيره بزاف. اذا بالنسبه لهنا في داك الفابل اوكسيلاسيون، هنا باش نخرج داك ليكواسيون، باش نخرج ليكواسيون ديفيرونسيال ديال الموفمون، هنا غادي نسقط انا الموفمون. هنا فين كاين تيتا بوين، تيتا بوين مضروبه في او تيتا، اذا داكشي اللي مضروب في او ار غنحيدو انا، غنسقط الموفمون علاش؟ على او تيتا. اذا هنايا غادي نسقط الموفمون على يعني البروجيكسيون، يعني ندير البروجيكسيون باش تبقى ليا داكشي اللي فيه تيتا بوين باش تخرج ليكواسيون ديفيرونسيال. شوف انت تيتا بوين فاش مضروب، تيتا دو بوين فاش مضروب. اذا هنا ندير لا بروجيكسيون de la principe fondamental de la dynamique dans او هنايا في شنو؟ او تيتا، يعني في او تيتا، يعني هنا اي حاجه مضروبه في او ار غتمشي لزيرو، ندير الاسقاط على او تيتا ام، يعني هنا تبقى لي ام جي، هنا ندخل شنو يبقى؟ هادي مضروبه في اي ار مشات لزيرو، اي حاجه مضروبه في او ار صافي تحيد، يبقى داكشي اللي في او تيتا، يعني هنا ناقص سينيس ديال تيتا فوا او تيتا. مزيان. هنا ناقص تي فوا او ار، اي حاجه مضروبه في او ار زيرو، هادشي اش كيساوي ليا؟ هنا تبقى ام ال، هنا داخل عندنا تيتا دو بوين فوا او تيتا، هادي نضربوها في او ار صافي، حنا درنا بروجيكسيون على او تيتا، يعني اي حاجه فيها او ار تحيد. اذا بالنسبه لهنا في الطرف كاينه او تيتا، وهاد الطرف كاينه او تيتا تختزل. اذا بالنسبه لهنا ام جي ناقص سينوس تيتا تولي ناقص ام جي سين ديال تيتا، وهنا اش كتساوي؟ ام ال تيتا دو بوين، ام ال تيتا دو بوين. مزيان. شنو قلت لك انا؟ قلت لك باللي يعني هنايا لاحظت معايا عندي لا ماس حتى هي ممكن تمشي ام مشات، يعني بالنسبه لهنا غتولي ليا هنا غتولي الا قسمت على هاد ال، شوف معايا الا قسمت على ال غتولي تيتا دو بوين شنو كتساوي؟ هي ناقص جي على ال، وهنا سي تيتا. مزيان. اذا بالنسبه لهنا الا جبنا هذاك الطرف الثاني، يعني تولي ليا هنا لاحظ معايا تولي تيتا دو بوين هنا زائد جي على ال فوا سي تيتا، هادشي كامل شحال كيساوي زيرو. هذا جبتو من الطرف الثاني. هنا باش قبل ما نمسح هادشي هذا غنكتب عندي البرانسيب فوندامونتال كيما هو، غنكتبو عندي في السبوره الثانيه باش يبقى عندي، باش الا بغينا نخدمو به من بعد. اذا هو كتبتو عندي. اذا بالنسبه لهنا نقدر نمسح هادشي اللي فوق. هنا لاحظ معايا عندنا داك التذبذب. شنو قال لك على داك التذبذب؟ داك لوكسيلاسيون قال لك بلي راه ضعيف، صافي ضعيف. اش كيعني به ضعيف؟ يعني هنا هذا كيبقى يمشي بواحد الوتيره ضعيف، يعني الزاويه تيتا مشاو كتصغر كتصغر كتصغر، صافي
كتصغر، يعني تيتا تقريبا كتقول زيرو، هي ماشي وكتصغر، هي كتقول ما كتساوي زيرو، حيت عندنا ديك لوكسيداسيون فابل. لوكسيداسيون فابل يعني اش كنعرف في الديفلوبمون ليميتي؟ بالنسبه للناس اللي قراو الديفلوبمون ليميتي، ما قريتيش ماشي مشكل. في الديفلوبمون ليميتي الا كانت داك الزاويه ولا داك اكس صغير بزاف كيقول زيرو، فالسينوس ديال داك دابا نسمي تيتا انا راه تقريبا كيساوي تيتا، طونجون ديال تيتا راه تقريبا كيساوي تيتا. هادي تخدم بها فاش؟ تخدم بها في لي زانتيغرال جينيراليزي في الديفلوبمون ليميتي. والكوسينوس ديال تيتا راه تقريبا كيساوي واحد. مزيان، هادو خصك تعقل عليهم باش كتخدم بالطونجون سينوس تقوس بزاف. صافي، ملي كتكون عندك داك تيتا ضعيفه بزاف، يعني اوكسيلاسيون ضعيفه، حنا شنو عندنا هنا غير السينوس. يعني هنا شنو غتولي عندنا؟ غتولي تيتا دو بوين زائد جي على ال، هنا سين ديال تيتا. باش غنبدل سين تيتا بما ان تيتا داك تيتا راه ضعيف، يعني الاكسيلاسيون ضعيفه بزاف، يعني تيتا ماشي كتقول زيرو، سين تيتا تقريبا غتولي كتساوي تيتا، هادشي كيساوي زيرو. اذا هادي شنو هي؟ هادي هنا تيتا دو بوين، هادي شنو هي؟ هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال ديال الموفمون ديال البوين ان في لوكا ديال ديال لوكسيلاسيون فابل. صافي، في لوكا ديال لوكسيلاسيون فابل. السؤال ب شنو قال لك؟ قال لك ريزودر سيت ايكواسيون ديفيرونسيال. غنحلوا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. اذا هنايا خصك تكون كتعرف تحل ليكواسيون ديفيرونسيال. بالمناسبه راه دايرين الكور ديال ليكواسيون ديفيرونسيال من ا حتى لزد مع لي بروبليم ديال لي زيكزامان. يعني يمكن لك الا بغيتي تدرس لي زيكواسيون ديفيرونسيال من ا حتى لزد، يكفي انك كتمشي للبلايليست ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال غتلقانا مصاوبينهم من ا حتى لزد. هنا تيتا دو بوين زائد جي على ال تيتا كتساوي زيرو. اذا هنايا شنو عندنا؟ حنا عندنا تيتا دو بوين بلس جي بالنسبه لبي دابا غنحلو جي سوغ ان كتساوي لي تيتا كتساوي زيرو. هنا دائما كتمشي تجبد واحد المعادله المميزه لهاد المعادله التفاضليه من الدرجه الثانيه. ار دو بوين كتعوضها بار او كار، تيتا دو بوين كتعوضها بار او كار. هنا زائد جي على ال، هادي كتسمى الا مشيتي للقناه غتلقاها يعني ايكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر هوموجين، غتلقاني دايره كيفاش تحلها من ا حتى ز. ار او كاري زائد جي سوغ ال، تيتا باش كتبدلها بواحد، تيتا بوين كتبدلها بار، هادشي اش كيساوي زيرو. خصني نلقى الحل لهادي، راحت معايا اللي هنا ار او كاري. الا ديتي يعني ممكن تحسب دلتا، انا ندي هادي للطرف الثاني كتساوي شنو؟ ناقص جي على ار. يعني ار او كاري شي حاجه اللي هي او كاري كتساوي ناقص جي على ار، جي بوزيتيف و ار بوزيتيف، يعني كتساوي شي حاجه سالبه. يعني هادي فين كاينه؟ في المجموعه سي. يعني هنا كاينه جوج الحلول. شنو هما جوج الحلول؟ اما ار غيكون هو اي في الجذر ديال اش؟ ديال جي على ار، اولا ار اللي هذا نسميه ار 1 وهذا ار 2 غيساوي لي راه هو ناقص اي فوا الجذر ديال جي سوغ ار. اذا بالنسبه لهنا كاينه جوج الحلول، اختار واحد فيهم دير له الشكل الجبري. مثلا نختار انا هذا ار 1، اختار اللي بغيتي انت. ار 1 شنو هو؟ 0 زائد اي فوا جذر جي سوغ ال، حيت ان البارتي ريال هي 0 والبارتي ايماجينير هي الجذر جي على ال. فشنو هو الحل هنا؟ الحل ديال هذه المعادله التفاضليه يعني تيتا دو تي اش كيساوي ليا؟ راه هو الاكسبونونسيال ديال الجزء الحقيقي مضروب في تي، يعني الفا تي اللي هو 0 فوا تي. ليكسبونسيال ديال 0 تي هو واحد، يعني محيد عامه كدير اكسبونسيال 0 تي عامل اش واحد كونستون 1 في الكوسينيس ديال اش ديال هذا الجذر جي على ال، يعني الجزء التخيلي مضروب في تي، وهنا زائد واحد كونستون 2 سين ديال الجذر يعني ديال الجزء البارتي ايماجينير جي سوغ ال فوا تي. مزيان، ولكن هنا اكس بوت 0 هو واحد، يعني هنا شنو غيكون الحل لهاد المعادله التفاضليه؟ راه هو هذا الحل. كتحفظو انت ولا بغيتي جميع الحالات غتمشي، انا قلت لك فين تمشي، غتمشي للقناه تمشي بالضبط ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر هوموجين. اذا هذا هو الحل ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال. غنخليه عندي حيت مازال نحتاجو في السؤال الموالي. شنو هو الحل؟ تيتا دو تي
هو الكونستون 1 كوسينوس ديال الجذر جي سور ال فوا تي بلس الكونستون 2 فوا سين ديال الجذر جي سور ال فوا تي. إذا بالنسبة لي هنا السؤال سي قال on déduire l'expression de la polarisation propre oméga 0 de mouvement. سي قال لك l'expression de la polarisation propre. إلا قريتي الكورون التيرناتيف سينوسيدال فالبولزاسيون هي اللي كتكون داخل الكوس والسينوس مضروبه في التي اوميغا زيرو. هادي راه كاينه علاقه ديالها كتحفظها في هاد البونديول سامبل، في هاد النواس البسيط كتحفظها. شنو هي الجذر جي على ال، ولكن حنا لقينا الحل، يعني هي اللي مضروبه في التي داخل. شنو هي البولزاسيون؟ هي الجذر جي على ال، هي عامه كتحفظها، ولكن انت لقيتي الحل راه هي اللي مضروبه في التي، هذيك هي البولزاسيون. دابا بالنسبه للسؤال الرابع قال لك établir l'expression de la tension T de phi. نجبدو l'expression ديال داك T tension ديال الفيل. باش غنجبدو البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. شنو كيقول لي البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك؟ هذا بالنسبه للرابعه. كيقول لك بلي لا سوم ديال لي فورس، شنو هما لي فورس اللي عندي T اللي هي ناقص T فوا او ار زائد بي اللي هي ام جي عامل كوسينوس تيتا او ار ناقص سين تيتا فوا او تيتا، اش كيساوي ليا ام فوا لاكسيليراسيون دو ام دون ار. مزيان، هذا طبقنا قبيله، يعني لا سون ديال لي فورس، يعني بالنسبه ليا هنا ناقص تي فوا او ار. هنا كان ممكن ندير انا اصلا ما تقدمش المساحه الفوق، يعني تي بلس بي اش كتساوي لينا لا سون ديال لي فورس كتساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون دو ام دون ار. هذا بالنسبه للبرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك فواحد الريفيرونسيال غاليليان. راه قال لي غاليليان هنا ناقص تي فوا او ار بالنسبه لهادي، وهادي زائد بالنسبه لبي هي ام جي كوسينوس تيتا فوا او ار ناقص هنا شنو سينوس تيتا فوا او تيتا. كيساوي هذا لا ماس فوا لاكسيليراسيون. شنو هي لاكسيليراسيون؟ هي ال، كاينه واحد ال هنا معمل بها، فوا تيتا دو بوان او تيتا ناقص تيتا بوان او كاري فوا او ار. اذا هذا بالنسبه للبروميير برانسيب دو لا تيرموديناميك، هذا البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. اذا بالنسبه لهنا بغيت انا التي، بغيت التوتر ديال داك الحل، هاد التي هادي بغيت نجبدها. هاد التي فاش مضروبه في او ار، اذا هنا عندي الاسقاط، يعني البروجيكسيون ديال هاد البروميير برانسيب ديالاش على او ار، يعني داكشي اللي فيه او تيتا يتحيد. يعني هنا ندير لا بروجيكسيون على او ار، لا بروجيكسيون دو برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك دون او ار على او ار، حيت التي مضروبه في او ار. اذا هنايا كيولي البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك كيولي هنا ناقص تي فوا او ار، هنا زائد ام جي اي حاجه فيها او تيتا تحيد. هنا كاينه كوسينوس تيتا فوا او ار، هاد اللي فيها ناقص سينوس تيتا مضروب في او تيتا تحيدات. شنو بقى لي الطرف الثاني؟ هنا ام ال، هنا هادي فيها او تيتا تحيدات، بقات هادي فيها او ار. ضربتي هنا ام ال في ناقص تيتا بوان او كاري، هي ناقص هنا ام ال تيتا بوان او كاري فوا او ار. مزيان، لاحظ معايا هنا بلي عندك او ار او ار او ار تحيدات. اذا بالنسبه لهنا لا بغيت هاد ناقص تي ولا لا بغيت تي عامه، هاد تي تمشي للطرف الثاني وهادي تجي من الطرف، يعني تي تتولي كتساوي هادي تجي من الطرف تولي ام ال تيتا بوان او كاري، وهنا اصلا راه كاينه هاد ام جي كوسينوس ديال تيتا. اذا هذا هو الاكسبرسيون ديالاش ديال التونسيون ديال هاد الفيل هذا. اذا هي كتبناها عندنا. دابا نزيدو لاخر سؤال في هاد التمرين اللي هو السؤال 5 اللي قال لك retrouver les expressions retrouver l'équation différentielle de mouvement. داك l'équation différentielle اللي جبناها قبل نعاودو نجبدوها باش en appliquant le théorème de l'énergie cinétique. هنا التيوريم دو l'énergie cinétique ولا
théorème de l'énergie cinétique ou le théorème de moment cinétique. Théorème de le moment cinétique chez l'énergie cinétique. تما التمرين يمكن غالطين حيت انا جربت التيوريم دو لينيرجي سينيتيك من جيت نصحح التمرين يعني في الورقه ديالي لقيت بلي التيوريم دو لينيرجي سينيتيك ما تخرجلكش يعني التيوريم دو مومون سينيتيك هي اللي كتخرج لك هذيك ليكواسيون ديفيرونسييل. التيوريم دو لينيرجي سينيتيك كتقول لك بلي بالنسبه للخمسه كتقول لك بلي الديريفي ديال المومون سينيتيك او ديال ام بارابور ا هنا سور دي تي بارابور ا كتساوي لا سون ديال اش ديال l'énergie mécanique ديال لي فورس يعني l'énergie mécanique او ديال اف حنا عندنا بي وعندنا تي بلس l'énergie mécanique ديال تاني اللي هو الطونسيون ديال داك الفيل. اذا خصني نخرج هادي وندير لها الشقاق يعني المومون سينيتيك ديال ام بارابور ا شنو ساوى لي هو او ام يعني الفيكتور دو بوزيسيون. هنا فيكتوريال شنو لا ماس فوا الفيتيس صافي لا ماس ديال داك البونكتيال ام راه قالك بلي هي ام فوا الفيتيس ديال ام بارابور ا. شنو هي يو لي ام جبدناها من قبل قلنا بلي هي ال فوا اورو. هنا فيكتوريال شنو فيكتوريال ام فوا في ام ها هي يعني ام هي نخرجها مثلا برا ماشي مشكل و في شنو هي في عندنا بلي هي ال تيتا بوان او تيتا ال تيتا بوان فوا او تيتا. اذا بالنسبه لهنا خصني نحط عندي هادي راه او ار عفوا حيت حنا عندنا ار حنا عندنا او ار او تيتا كا بهاد الترتيب ياك هي باش نحتاجوها هنا. اذا بالنسبه للمومون سينيتيك ديال ام بارابور ار غيساوي لي هنا ام ال ال تيتا بوان هي ام تيتا بوان و ال في ال او كاري. وبالنسبه او ار فيكتوريال او تيتا او ار فيكتوريال او تيتا يعطينا هكا مزيان. اذا هذه بالنسبه للمومون سينيتيك. نشوفوا دابا بالنسبه للديريفي حيت هنايا في التيوريم دو مومون سينيتيك كنحتاجو الديريفي ديالو. اذا بغينا الديريفي نديرو الاشتقاق بارابور ا ار شنو فيه ار فيه او اي جي كا هادشي اللي فيه ار. اذا دابا غندير الاشتقاق ديريفي ديال المومون سينيتيك ديال ام بارابور ار سور دي تي بارابور ار اش كتساوي ليا هنا ام ال او كاري كونستون غتخرج كا فيكس بالنسبه ل ار حتى هي غتخرج. شنو يبقى الديريفي ديال تيتا بوان شنو الديريفي تيتا بوان هو تيتا دو بوان لا هو الديريفي ديال تيتا بوان. اذا شنو هي الديريفي ديال المومون سينيتيك راه هو ام ال او كاري تيتا دو بوان فوا كا. اذا غنجي نعوضو بلاصتو باش ندوز المومون ديناميك ديال بي والمومون ديناميك ديال تي. اذا هنا ام ال او كاري تيتا دو بوان فوا كا. دوز دابا المومون ديناميك ديال المومون ديناميك شنو ليكسبرسيون ديالو هنا هي باش نتاكد صافي فيكتور دو بوزيسيون فيكتوريال لا فورس. اذا بالنسبه للمومون ديناميك ديال بي شنو كيساوي لنا هو يو لي ام يعني يو والبوان اللي مطبقه عليها بي هي ام يو لي ام. شنو هو الفيكتور دو بوزيسيون يو لي ام شوف هادشي دابا يتقطع. فيكتور دو بوزيسيون يو لي ام يو لي ام عندنا بلي هو ال فوا او ار فيكتوريال شنو هاد بي هادي شنو هي بي هي ام جي. هنا عندنا كوسينوس تيتا فوا يو ار موان سين دو تيتا فوا او تيتا. هنا عندنا بهذا الترتيب حنا ماشي او ار او تيتا وكا. لاحظ معايا هنا ال او ار فيكتوريال ام جي كوسينوس تيتا او ار او ار فيكتوريال او ار زيرو. ندوز للاخر ال او ار فيكتوريال ام جي موان سينوس تيتا فوا او تيتا. هذا ممكن. اذا بالنسبه للمومون ديناميك ديال بي بارابور ار شنو هي هنا ال ام جي هنا موان سينوس تيتا
وبالنسبه ل او ار فيكتوريال او تيتا، او ار فيكتوريال او تيتا شنو هي؟ هي ك. اذا هذا شنو هو؟ هذا هو المومون ديناميك ديال تي. ندوزو للمومون ديناميك ديال تي. المومون ديناميك ديال تي شنو هو؟ الفيكتور دو بوزيسيون اللي هو ال فوا بي لي ار فيكتوريال شنو؟ تي. شنو عطاونا تي؟ تي هي ناقص تي او ار. او ار فيكتوريال او ار زيرو. اذا بالنسبه لهذا زيرو، وهذا نعوضو بلاص. اذا بالنسبه لهنا الا عوضناهم هذا زيرو وهذا نعوضو بلاص، واش غيعطينا؟ تيوريم دو مومون سينيتيك. فهنا عندي بي بالنسبه لبي شنو هي ناقص ال ام جي سين ديال تيتا مزيان فوا كا، ما تنساش كا. اذا هذه بالنسبه لاش؟ بالنسبه للمومون ديناميك ديال تي شحال كتساوي؟ زيرو. يعني بالنسبه لي هنا لاحظ معايا بلي غنطيح في نفس ديك ليكواسيون ديفيرونسيال اللي جبت من قبل. انا دائما كنخلي داك اللي فيها تيتا دو بوين عليها من قبل درت الاسقاط يمكن على او ار ياك ولا او تيتا، علي درت على الاسقاط على او تيتا حيت او تيتا هي كتمضروبه في تيتا دو بوين. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا كا ام ال او كاري مع ال. اذا هنا شنو كتولي لي هادشي؟ هنا تولي لي غتبقى واحد ال و تيتا دو بوين، وهنا شنو غتبقى في الطرف الثاني؟ ناقص جي سين ديال تيتا. هادشي اللي بقى ليا. اذا انا بغيت تيتا دو بوين من هنا اش كتساوي؟ هي ناقص جي سور ال سين دو تيتا. اذا من هنا نجيب هذه الطرف الثاني شنو غتولي ليكواسيون ديفرونسيال؟ تيتا دو بوين هنا زائد جي على ال سين ديال تيتا كتساوي زيرو. وهنا لاحظ معايا بلي نفس ليكواسيون ديفرونسيال اللي جبدنا من قبل، غير قبل كانت فابل اوكسيلاسيون ياك، قال لك من قبل فابل بور لي فابل اوكسيلاسيون يعني التذبذبات الضعيفه. شنو كتكون عندنا؟ كتكون عندنا يعني تيتا تري بوتي، تيتا كتكون صغيره بزاف، تري بوتي. تيتا تري بوتي يعني كتفول لزيرو، يعني سين تيتا ديفلوبمون ليميتي سين اوازيناج زيرو راه تقريبا كيساوي تيتا، يعني سين زيرو راه هي زيرو. يعني هنا هادي كتولي تيتا دو بوين زائد جي على ال، وهادي باش تتبدل تيتا هادشي كيساوي زيرو. وهادي نفس ليكواسيون ديفيرونسيال اللي حصلنا عليها من قبل، وهادي حتى هي حصلنا عليها عامات. مزيان. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد التمرين هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه لي زيكواسيون ديفيرونسيال. بالنسبه للميكانيك دو بوين ماتيريال راه الليل ما ديوش عليا.